Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, dans une nouvelle vidéo sur YouTube, j'ai décidé de vous parler de quelques soins que moi j'utilise particulièrement la semaine ou une fois la semaine, une fois par 15 jours ou une fois par mois. هكذا باش la peau ديالنا ما تخسرش وتبان دايما propre. Et aussi, c'est un plaisir تتهلا في روحها et tout. Ça fait du bien. Moi, personnellement, qui me connaît ماشي مليحة et tout, qui j'applique les soins, franchement, ça me change les idées. Et voilà, ça fait toujours du bien de prendre soin de soi-même. Bon, là, j'ai ramené, كما قلت لكم, قريب كاع les soins اللي j'utilise quasiment une fois par semaine ou là. برك هنا j'ai pas ramené le savon. انا le savon اللي ما نغسل به وجهي قبل ما ندير نابليكي لو غوماج ولا لو ماسك سي صابون تاع الجزائر. هذا صابون تاع الجزائر تيبغي يتباع ان بتي بو بارتو. انا شريته بالميزان. هذاك il est super bien déjà. نحسو يبيض وينقي très très bien. alors هذاك صابون الجزائر انا شريته كما قلت لكم بالميزان. جاي vert foncé, vert bouteille. En fait, qui n'applique, هذاك نديرو une fois par semaine ou une fois par 15 jours. هذا كيبيض. برك اذا حبيتو تزيدو باش يزيد ليفي ديالو تقدروا تزيدوا له شويه قارص. سي كيك شوز دو ناتوريل ويعاون باش يزيد يبيض لابو ويفتحها. الوغ هذاك هو اللي نبدا به قبل ما ندير اي حاجه من هادوما. ندير هذاك الصابون تاع الجزائر اسمه صابون الجزائر. تروحوا تسقسوا في الماغازا تقول لهم صابون الجزائر يجبدوه لكم سوا يبيعوه في ديريكتومون ولا بالميزان. الوغ هذاك نابليكيه نخليه واحد 10 مينوت ان كاردور سوا نديرو القارص سوا لا خليه ينشف بيان. انsuite نغسلو يدير بزاف الرغوه كي تغسلوه صافي فريمون دو بيان كي ديرو به. ابري ما تكملوا به تكون سي بون لا بو ديالكم تنقات اي تو تخلوها تريح شويه. Et ensuite, comme d'habitude, لازم appliquer le gommage باش نحو كاع هادوك نحو لا peau morte et tout. Généralement, les gommages نديروهم فوق لا peau كي تكون نقيه. ما لازمش ديروهم فوق لا peau كي تكون مسخه. فوالا. alors كيما راكم تشوفوا هنا عندي هاد لي دو gommage. قلت لكم هذايا تاع فاك ديكلا وهذا كاليدار معروف بزاف. alors la différence بيناتهم سي كو هدايا فيه بزاف هادوك الحبيبات جوغ فيه بزاف هادوك الحفايس اللي يعاونوكم باش تقوميو. وهذا ما بور موا فيه موا من هادوك. دونك الوغ لو بروميير اللي درتو كاع فيهم سيتي هدايا. هدايا كيفاش تابليكيوه ديروه في الفيزاج وتبقاو تحكوا لمده 1 مينوت. ديجا كاتبينها هنايا في طريقه الاستعمال. اي انsuite تغسلوه. ان فيت انا كي ندير به نحس لابو ديالي بزاف ليس. ان فيت ما نحسوش يغومي فريمون بيان مي كي نغسل وجهي به فريمون فرانشمون لابو تولي بزاف ليس. اي هدايا تولي موان ليس عليه مي يغوم سوبر بيان. يغوم خير منه باسكو فيه بزاف هذوك الحبيبات اللي يقشروا لابو. مو بيرسونيلمون كنت تقولوا لي خيري بين هاد لي دو جو شوازيري هدايا. دوك نوري لكم ابوبري كيفاش جايين من لا تيكستور ديالهم. هذا هاولي كيفاش جاي فيه بزاف حبيبات. برك بوتيت ماهوش يبان ديجا هكذا. اون كونستات بلي هدايا il est plus clair عليه. هذا رايح الابيض وهذا il est plus vert عليه. فوالا. ولزوج جايين بالخيار بالكونكومبر. هذا مكتوب all skins ما pour tout type de peau. وهذايا c'est pour les peaux sèches et sensibles. bon peut-être انا عندي لا بو ساج بالك هذا خرج عليا مي هذا تاني il est pas mal. moi personnellement كنت ندير به مي كي شفت هدايا وليت نحب ندير بهدايا باك ديكلا. هاولي كيفاش جاي. c'est un exfoliant voilà c'est un exfoliant gommage. alors دوكا on passe هاد لا crème pour les mains Amalfi. personnellement ما عجبتنيش باسكو l'odeur ديالها déjà j'ai pas supporté l'odeur ديالها. je sais pas si parce que l'aloe vera ما عجبتنيش ريحتها ولا la crème sent mauvais. voilà mais sinon elle hydrate la peau. انا نديرها في les mains bien sûr parce que
باسكو كاين دي كريم اللي يكونوا بور لي مان تقدروا ديرهم بور لو فيزاج مي هادي جي با اوزي نديرها في الفيزاج دونك درتها غير في لي مان اي elle est pas mal مي بيرسونيلمون مشيت على نعاود نشري واحده اخرى كيما هادي. enfin نعاودو نولو لو فيزاج قلنا بدينا بهداك الصابون زاير اللي هضرنا عليه انsuite ديرو ان غوماج ابري لو غوماج انا جوتيليز لو ماسك انا هادو هما لي زيتاب اللي نديرهم. Le masque اللي عندي هذا c'est le masque d'argile. Il y en a plusieurs marques تاع les masques d'argile. انا هذا خلاص لي مازال قيس واحد 2 utilisations و يخلص c'est bon. En fait même pas 2 utilisations خطره برك و يخلص لي. En fait il est magnifique. انا نحبو بزاف هذايا هاد le masque d'argile. ديجا الريحه ديالو بزاف هايله. لا تكستور ديالو جايه ثقيله ماشي ناشف ولا. En fait كي نديرو لا بو ديالي تولي بزاف هايله. ان فيت هدايا واش يدير انا واش نحسو يدير لي يرطب لي لا بو ديالي يعطيها اون اودور تهبل ونحسو إليكليرسي لا بو. هاولي كيفاش جاي بقينا نعطيه الاخضر بزيت الورد والارغان. ان فيت فيه لودور هايله ويرطب لا بو ويكليرسيها دونك فوالا il répond à tous les besoins تاع لا بو. Voilà en gros les étapes تاع باش لابو ديالكم تكون بيان. برك فينالمون لازم une crème hydratante. Moi personnellement la crème hydratante ديالي pour le moment c'est هادية le petit marseillais. ديجا شريت منها هذه القديمه هذه جديده شريت وحده اخرى باسكو بزاف تعجبني هذه راهي قريب تخلص لي ما بقاليش فيها بزاف. en fait le prix ديال هاد la crème hydratante عندي عملكم خطره وين شحال تصيبوها هاد لاكريم هاي خلصت لي هادي مابقاش فيها بزاف. elle est super bien هاد لاكريم. بون هاد لاكريم هيدراتونت كيما قلت لكم كل خطره شحال نصيبها. ان فيت القديمه هادي اللي شريتها صبتها دير 59000. هادي لا دوزيام هادي مازال ما خلصتليش نقدر نزيد ندير بها بصح هاد لا دوزيام صبتها تتباع 54000 ديجا كاين هادوك 5000 دو موا دونك فوالا جي ديسيدي دو لاشتي باسكو جو سافي بلي مانيش حنا نعاود نجوز من هذيك البلاصه. دونك شوفوا هادي شريتها 59 وهادي 54 لو ميم برودوي برك كل واحد شحال يبيعها. En fait هادي la crème elle est faite pour les peaux qui sont très sèches et بزاف هايله. Elle est magnifique déjà l'odeur. انا البرودوي يعجبني في l'odeur ديالو هدايا beurre de karité amande douce et huile d'argan. Elle est super bien franchement. هاد la crème hydratante le petit marseillais elle est vraiment super bien. Mais sinon pour les gens اللي ما عندهمش الوقت يديروا هادوما voilà une fois par semaine ولا كاين دي لوسيون اللي يديروهم في لو فيساج باش voilà ça nettoie rapidement. Bon, en premier lieu هدايا هاد لا لوسيون تاع فينوس لو ميسيلار تقدروا تديماكيو بها مي سينو تقدر تكون un nettoyant pour le visage هكذا pour tous les jours تنقيو بها لو فيساج تاعكم et elle enlève super bien. كاين تانيك هاد لا لوسيون تاع ديلو كاين بزاف منهم. هذا تاع القارص مو بيرسونيلمون سي ان كو دو كور هاديه بزاف هايله. elle nettoie super bien le visage قريبه عندهم نفس لو طرافاي برك فلودور جو بريفير هادي تاع فينوس ou je sais pas كل واحد وكيفاش يشوف لودور ديالو لودور تاع لي برودوي. اي هذا شريته جديد كان عندي واحد بصح ماشي هكذا سوا مي ليسونسيال اود روز كاع قريب كاع كيف هذايا شريته 12000 جو بونس. وي شريته 12000 كيف تابليكيو على الوجه تاعكم جوغ هكذا. انا كيفاش ديرو هكذايا وترشوا على الفيزاج ديالكم هكذا من البعيد اي انsuite ديرو بلو كوتون. دونك concernant les cotons اللي نديروهم pour nettoyer le visage كاينين بزاف. انا جبت هدايا كوتيليس هدايا شريته جديد وهاوليك كان عندي كوتيليس هذاك قريب يخلص لي وكاين هادوما تاع ايام. الوغ هذا لا ديفيرونس بين ايام وكوتيليس سي كو ديجا راني خرجت لكم هنايا دو زيشانتيون هكذا باش نوري لكم. الوغ هذا لو ادوات سي تاع ايام وهذا تاع كوتيليس حطوه هنايا ايام قدامه. بون
moi personnellement je préfère هذا ايام تقولوا لي علاش عاودت شريتي هدايا حتى انا تلفت لي كي رحت عند الحانوت نسيت بلي هادو كوتيليس عندي ديجا وما عجبونيش بزاف باسكو هادوما جايين خشان عليهم الوغ كي ندير لو برودوي يشربوا البرودوي بزاف الوغ شوفوا كيفاش دايرين جايين بزاف شوف فيهم الصوف هكذايا موا بيرسونيلمون ما يعجبونيش شوفوا باغ كونطخ هادوما ايام شحال رقاق شوفوا لا ديفيرونس برك نحطهم هكذا قدام بعضهم شوف موا بيرسونيلمون هادو تاع ايام يجوني بزاف هايلين بزاف رقاق بزاف براتيك و فوالا بون سينون لو ماسك هذا لو يبان من المقبل جو بونس كنتو تسناو نهضر عليه هدايا لو ماسك تاع دونا باولا هدايا كان عندي لو جولد يعني الماسك الذهبي ودوك راه عندي لو بلاك هذاك لو جولد كملتو لو بري ديالو يدير 60000 مي بيرسونيلمون هدايا هاد لو جولد شريتو 60000 هدايا دون اون اوتر بلاص جايه في القبه هدايا سبتو يدير 45000 شوفوا لا ديفيرونس تاع لو بري هذا شريتو 45000 وقريب كاع يبيعوه 60000 الوغ سبتو اوكازيون شريتو الوغ هدايا الوغ نهضر لكم على لو جولد ديجا لو جولد جي ديجا في اون فيديو عليه تحبوا روحوا شوفوها راهي في محطوطه في يوتيوب لي فيديو ديالي وهدايا لو بلاك ان فيت هذاك كيما قلت لكم لو جولد درت فيديو عليه وهذاك لوتيليتي ديالو سي انه يبيض وينعم لابو مي هدايا il est fait pour les points noirs sinon j'ai نزوميكم هكذايا هايليك anti point noir et exfoliant visage هدايا il est déconseillé ديروه une fois par semaine ولا لازم une fois par 3 semaines une fois par mois parce que هادوما لي ماسك ماشي مليح ديروهم بزاف لابو ديالكم alors c'est un masque pilof ما يتقشر هكذا ديريكتومون بلا ما يتغسلش بالماء مالغري كو توصلوا وجهكم بعد ما ديروه بصح ما يتنحاش بالماء ولا يتنحى غير هكذا بيديكم كيما راهي جايه في لا فوتو الوغ هدايا لو ريزولتا ديالو انا غير كيما درتو غير كيما شريتو وسييتو هذاك لو جور اللي شريتو فيه مازال ما عاودتش درتو حتى يجوزو واحد لي 3 سيمين باسكو ماشي مليح بزاف ودرتو في كاع لو فيزاج ديالي مي سينون جي كونستاتي كو ماشي لازم نديروه في كاع لو فيزاج ان فيت نديرو غير هنا في الخدود وفي النيف هكذا في هاد العزان هذا مكان الوغ لي بوين نوار اللي كانوا في نيفي يجوا دي هكذا نقاط كحوله من الفوق ينحيهم هذوك النقاط الكحوله مي جور سا نامباش با انكم كي تعصروا جور تحسوا تحبوا تنحوا لي بوين نوار يخرجوا جور ما ينحيلكمش هذوك لي في بروفون كامل مي ينحي جور نيفكم زعما يكون يبان كحل اكوز دي بوين نوار كي ديروه نيفكم يولي يبان ابيض يولي يبان نت مي كي تحبوا تعصروا زعما باش تنحوا لي بوين نوار يخرجوا مانيش نقول لكم ينحيهم 100% مي لو غرو هذاك اللي من برا اللي يبان هكذا كيعيف ينحيه انا بيرسونيلمون عجبني واذا خلاص لي نعاود نشري واحد اخر باسكو جيم بيان et surtout pour le prix dialo c'est donné à tout le monde. Alors pour la fin de la vidéo حبيت نهضر لكم برك على les déodorants اللي نحبهم انايا je les utilise pour le quotidien ديالي. Alors قبل هاد les déodorants Dove هادي بلا ما نهضروا عليها معروفه بزاف انا بيرسونيلمون نحبها فيها بزاف لي كولور مي جينيرالمون نحب انا هادوما اللي فيهم البلو اي كاينه هادي نيفيا هادي بور بلاك اند وايت زعما كنت تقولوا لي خيري بين دوف و نيفيا جو بريفير نيفيا اونيتمون نحب نيفيا بزاف مي شريت انيك دوف فوالا نحبهم لي دو و بور هذا ستان ستيك تاع نيفيا تانيك ديروه انا نحب نزيد لي ستيك هكذايا باش تضمنوا باللي ما يوغا با دو ترانسبيراسيون في لا جورني وكاين هنايا بتي ريغلاب هكذا تزيدولو باش يخرج هاد لو برودوي تابليكيوه voilà هايليك انتي ترانسبيرون 48 heures et tout انا personnellement نحبهم بزاف هادوما et sinon pour déodorant تاع genre ريحه ماشي تاع لا ترانسبيراسيون كاينه هاديه تانيا هادي تانيا كيف كاين بزاف لي كولور مي personnellement هاد لا فيولي عجبتني بزاف دونك اذا صبتوها سيوها في لو ماغازان و جيسبر كو تعجبكم moi personnellement نحبها بزاف عندي d'autres déodorants دونك نجيبهم
En fait عندي 3 واحد اخرين تاع فينوس مي صبت غير هاديه. الوغ هاديه لا فوشيا سي اللي نحبها لا موان بصح. كاينه واحده اخرى كانت عندي اون بلو جوغ فيها بزاف حنا مرسوم فيهم الورد هذوك اللي داروهم جداد تاع فينوس هذيك الي سوبر بيان. هذه تانيك الي بيان جوغ بور tous les jours. Voilà, elles sont pas mal. Mais c'est pas un grand coup de cœur mais ça va. genre ماشي ما نقدرش نديرها. انا هادو هما لي بريفيرونس ديالي انا وريتهم لكم كامل في الفيديو. سي اون فيديو كي سي اون فيديو سوان لي في يحبوا يعرفوا كيفاش ينقوا لابو ديالهم. اي جيسبر تكون هاد لا فيديو عاونتكم. قبل ما ننسى نشوف هاد ليا ما هضرتش عليها. فات هاد لاليم شريتها 10000. ما نحبهاش. علاش؟ باسكو جو ديروا بها واحد 3 فوا ولا انسويت هدايا يدقدق هذا ديالها يترحى كامل مابقاوش تزيدو ديروا بها. مي لو بلوز امبورطون عشان مخليتها باسكو كاينه هاد لو تروك جيسبر راهو يبان. هادي نحي لكم لا بومارت اللي جايه هنايا في تفارتين نورمالمون معروف على بها راني مخليتها. مي سينون لا ليم زعما تشروها هكذا سبيسيالمون بور لا ليم جو ديكونساي شرو هادوك تاع جايين بالكارطون هكذا هادوك يشدو خير. Voilà, sinon pour la vidéo d'aujourd'hui, on a le coton de Chiban. J'espère que la vidéo a été et je vous donne un rendez-vous très très bientôt. Alors, au revoir.